الميرزا القمي صاحب القوانين يقول انا والسيد محمد مهدي بحر العلوم زملاء درس الوحيد البهبهاني. يوم اللي كنا بكربلاء اثنيننا نحضر الدرس، وانا القمي اشوف النفس متفوق علي من على بحر العلوم، لان اللي يباحث انا، اللي يلقي الدرس من بعد الوحيد البهبهاني انا. بس اليوم اللي عفت النجف وكربلاء ورجعت الى قوم، اشول وسادا ثنت علما الى بحر العلوم. منين اجا هذا العلم وانا كنت اعلم من عده؟ فصار بناي اجي من قوم ادخل الى النجف. ادخلت النجف، زرت السيد بحر العلوم، اقعدت انا وياه، اطرحت فرد فرع فقهي وقمنا نتحاور حوله، كل واحد يجيب الادله على حقانيه رايه. لا، هاي المره اسمع حكي من بحر العلوم الى الان ما طارق مسامعي. استقربت من عده، قلت له سيد محمد مهدي، تذكر يوم اللي احنا كنا ندرس عند الوحيد البهبهاني؟ انا كنت اقدم عليك، اسبق منك بتلقي الدرس، القاء الدرس، لكن هاي المرة اشوف من عندك شيء ما مسبوق هذا بي. قال لي ايها الميرزا هذا من الاسرار. من الاسرار؟ قال لي ايه. الح علي الميرزا القمي بان يخبر عن هذا السر. قال لي انت ليش تتعجب من هذا اللي تسمعه مني؟ وكيف لا يكون هذا من الاسرار وقد ضمني على صدره والصق صدره بصدري سيدي ومولاي الامام الحجه في مسجد الكوفه. هذا الاكسير التراب يصير ذهب. اللي يد هذيك اذا وصلت علما الى هذا الجسد شو يتبدل؟ يقول الامام الحجه الصق صدره بصدري.